والناس راه فهموا من هذا، ومازال اقولها دائما، ما زال في جعبة الكثير باش هادو حيدوا، هادو حيدوا. حتى حد ما يقول يحط عليه دابا، ولا انا كنعرف امتى نحط وامتى ما نحطش وامتى. هاد القردة سوف ينتحرون. حيدت لوالديهم البزوله. انا نحط النمرة ديالي دابا. ما رايكم اخوان؟ اللي عيط لينا دقيقة 2 دقائق. سلام المدينة الطاف، ما رايك؟ سير باش كلشي يدوي، نبغيو نحلو التليفون لكلشي. مرحبا بالجميع. هالنمره ديالي. كلشي like يا الاخوان. ما راي الجالية المغربية في هادشي؟ حتى انا ما يهمني الجالية المغربية باش ما يمشيش لها رزقها. انا نحل دابا التليفون، كلشي يدير like الاخوان، الله يستر عليكم. نبقاو لان نسمعوا الاراء ديال الناس ديال الجالية المغربية، نبقاو باش حنايا، حيت حنا بحال واحد الايد وحده، لان هاد الكلاب هادو الا ما اجتمعناش ليهم وما درناش ايد في ايد راه ما غاديش نحيدوهم. وانا تنقولها، انا ثابت على الموقف ديالي، ما غنتبدلش، كي عرفتوني غنبقى، والحمد لله ديما راه ما عرفت شنو وصلنا في هذه الحياة وما تبدلناش. اذا هاد الكلاب الضالة انا غادي نحلها الاخوان دابا. كلشي ديرنا like الاخوان، ما تنساوش like، ال like كيساعدنا بزاف باش نفضحوا هاد الكلاب هادو. شوف واش باينة النمرة. OK نحيد هذا. فاسق فاجر، لن ندع هاد الفجار هادو يلعبوا بالدين. بطبيعة الحال طحنا مع هاد ولد الكلب هذا ما كيحشمش، ولكن انا ليه بالمرصاد، ما تخافوش نفرقع والديه، ما كاينش. سير على الله. كلشي ضربنا like الاخوان. عيط المدينة الدولة بعجاله، الله يستر عليكم، كلشي بعجاله. السلام عليكم. الو خويا. الو السلام خويا جمال. تفضل خويا تفضل. تبارك الله عليك اخاي جمال. اسمح لي اسمح لي، لا لا ما تعيطوش لي في النمرة، الله يستر عليكم. واتساب واتساب. كنصيفط لك مرة مرة، كنصيفط لك الفيديوهات على هذاك شو هذاك النصاب لانه سمحوا لي انا قطعت التليفون. تفضل تفضل اخويا تفضل، كنسمعوك دابا. بقى معايا بقى معايا اخويا، الله يحفظك، بقى معايا بقى معايا، تسنى تسنى. اخوان ما تعيطوش ليا في التليفون، واتساب، الله يستر عليكم. بقى معايا بقى معايا. تفضل دابا تفضل. خويا جومان. نعم خويا. هذاك السيد هذاك خاص يكون عبره للمغاربة، لانه نصاب كبير وكيهضر على شي واحد الفيديو ديالو البارح كيهضر عليك بواحد الطريقة خبيثة وما عنده حتى شي دلائل. انا كتبت لك قلت لي عندك شي دلائل حطهم على إيه، حط لينا السي، حط لينا نشوف. لانك انت كيمارسوا داك الشيء بلا ما نهضروا عليه، لان داك الخبث. حط لي نشوف، حط لي. لا لا، انا تيقول لهم انا غنسمعكم الصوت، تيكذب، سيد كذاب، وردك انت في الكنيسة وردك انت بانك انت ماشي مسلم. دابا شوف هاد الخبث ديال هاد الناس، هاد الدروالي وهاد الروابي ديال الكذاب، وهما عدد منهم هاد الصواب وهاد اللي كتحارب. حنا خاصنا نتجمعوا نكونوا جيش واحد باش نحاربوا مثل هاد الناس اللي عندهم باردين الكتاف اللي ما تيخدموش. الشيخ ديالهم هو يجمعوا الاموال الجالية وينصبوا على عباد الله ويداو. دابا لاحظ بان هاد النصاب اللي قطعتي عليه انت المرقه. نعم ألو؟ خويا. معاك، معاك. الو؟ معاك، معاك. الو سي جمال. معاك خويا. لاحظ انت دابا هاد النصاب اللي قطعتي عليه واحد البزوله ملي كان كيجيب الفلوس، قطعتيها عليه، والحمد لله حنا مازال خاصنا نغبروه بحال هذا، ما خصش يبقى يبان كاع، ما يبقاش يطلع في السوشيال ميديا كاع، لانه عار علينا نشوفوا بحال هاد، وجهو سبحان الله ما فيش النور، وجهو وما فيش النور نحيد. شوف دابا انت سبحان الله انت وجهك فيه النور ومحبوب وكنحبوك حنا كمغاربه وكيحبوك الناس اخي جمهور، تبارك الله عليك وحق الله. لأن الشيء درتي والله لا. لا حنا بغيت هذا، انا ما انا كنقلب على المرتو بغيت نسبو شي نلقاه في الزنقة ندفن عليه اخي. انا نقول لك شنو كاين هنايا، انا راه ما بغيتش نطلع لعندو لطنجه باش ما يقولوش راه جيت عنده، انا كنلقاه في الزنقة نبزق عليه ونجبد معاه مرحبا خويا، صاحبي. خلي الناس اخرين الله يدوزوا، خلي الناس يحفظك. اخرين يدوزوا، الله يحفظك خويا، شكرا خويا، الله يحفظك، الله يحفظك. تبارك الله عليك اخي. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. انت يلاه عندنا التليفون 123 تعيطه كي غندير الله اعلم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. اخويا، انا خويا فرنسا. معك محمد، ساكن في فرنسا ولكن الاصل ديالي مدينة وجده. مرحبا. كنشكرك جزيل الشكر على العمل اللي كديروا، عمل جبار. مرحبا. شرفتينا، الله يكثر مثالك. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يرحم لي رباك. الله يحفظك. شنو غادي نقول لك، كاع راه دانا داك مسخوط الوالدين، داك شاميش ضحك علينا، كاع ساهمنا معاه وتساعدنا معاه وتعاطفنا معاه، ولكن لقينا راسنا في التالي تفلى علينا وضحك علينا. شنو غادي نقولوا ليه؟ لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. انا قبيلة كتبت لي واحد التعليق وقلت لي الله يخليك تبقى ترددها لعل الله يغفر لك ويتوب عليك. وباش ما نطولش وباش نخلي الكلام للاخرين، غادي نشكرك جزيل الشكر ونتمنى لك ان شاء الله مسيره موفقة. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك ويوفقك والله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك. السلام. السلام عليكم. السلام عليكم. شكون معنا اخويا؟ تفضل. يا عمر اخويا. تفضل خويا عمر. كلشي مزيان؟ الله يحفظك. بخير، لاباس؟ الله يحفظك. كنشكرك بعدا على البرنامج. مرحبا. شكرا بزاف. راه بيلو خويا تقطع عليك اخويا الصوت. ميلود مالو؟ راه شوف عين السبع اليوم ياك حاط البيض مزيان. والله الا عجبك كيحط قدام pâtisserie Paris، قدام ترامواي، بالي تما وكنت غنمشي ندوي معاك قلت بلاش. لا بلاش لا بلاش. الله يحفظك خويا، شكرا على التدخل. الله يحفظك. تحياتي ليك وكنتمنى لك التوفيق اخويا. شكرا بزاف. الله يحفظك خويا، الله يحفظك. حل حتى التليفون عا بحالي بحال كيبقى يعيطوا لك العالم كامل. حل عا بحالي الا كنتي واعر انت. السلام عليكم. السلام عليكم عبد الصمد. انا خويا عرفتك. كي داير اخويا؟ كورسيكا. عرفتك. مرحبا. كي داير اخويا؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك خويا، الله يحفظك. مرحبا. عرفتي هادشي اللي راه هادشي اللي هاد الخبث وهادشي اللي سمعنا من عند هاد السيد هذا هاد الريفي. نعم. راه داك الشيء عرفتي راه تيفجر داك التبعات ديال بدا. ديال بدا وقنانه. راه خصك مرة تفكروا اخويا عبد الصمد في هاد الشيء. ضروري. لان تتألموا، لان الحقيقة هذه الحقيقة، وهو بدا تيبان الخبث ديالو وداك الشيء بقى عنده كبت، راه تيفجر فيه بالكذوب وبالنصب وخرجوه بداك الشيء. اما داك الشيء راه معروف عليه، منين كان صغير ومنين كان، فهمتي عبد الصمد؟ فهمت. الله يحفظك خويا. معروف. الله يحفظك خويا. معروف اخويا، راه المسخ راه بان فيه المسخ اخويا، راه بان فيه، وانت الله ينصرك. مرحبا. فهمتي الرجولة راه باينة من بلا ما نهضروا بلا ما نتكلموا. والله يستر لك اخويا امرك، والله يغلبك على من عاداك. الله يحفظك خويا، الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك. انا راه ديما معاك اخويا، راه ديما معاك. الله يعاونك، الله يعاونك اخويا، نخليو الناس اخرين. الله يحفظك خويا. السلام عليكم. سلام خويا القص، الله يستر عليك. خويا هزينا عليك ما كتجاوبش اخويا، انت كتسمع التلفازه. السلام عليكم. السلام عليكم الاخ جمال. اخويا تفضل خويا. من رضوان. تفضل خويا تفضل. المهم في عجالة اخويا جمال، بغيت نقول لك على هذا الشيء اللي واقع دابا ديال ابو حمزة، شتان بين الثرى والثريا كما تيقولوا، فرق كبير جد كبير ما بين واحد كيحارب النصابه ومع واحد عنده عصابة. انا اللي ما بغاش اللي بغيت نقول لك اخويا جمال، وتنظن هذا الراي ديال المغاربة كاملين، حنا ما محتاجينش ادلة ضد هذاك السيد، حنا عارفين داك السيد كيفاش داير. وانا شفت الهضرة هذه تنبنيها على واحد القضية شفتها بعيني، كيفاش واحد مربي في واحد العائلة اللي الاب ديالو تيقول لمو على كبر، تيقول لمت ابو حمزة يا العاهر، يا بمصطلح اخر ديال الدارجة المغربية يا عاهر. كيفاش واحد كابر في هذا المستنقع هذا غادي يجي واحد النهار ويكذب على المغاربة ويقول لهم انا داعيه، انا حافظ القران، انا تنساعد الناس. انا راه ما تجيش انت يا ملطخ بالوحل كما تيقولوا، خارج من المستنقع ملطخ بالوحل، وتجي تقول لي انا غنقي الناس. هادي راه ما كايناش هاد الهضرة هادي. وتحية لك اخويا جومان، والله يقدرك على فعل الله الخير. يحفظك خويا، مرحبا مرحبا خويا، مرحبا مرحبا. السلام عليكم. خويا اللي جاوبنا ما يعيطش لينا، ما بقاش نهز عليه. اللي جاوبنا ما يعيطش لينا، يبرزطنا صاحبي بالتعياط، الله يرضي عليكم. واش شتي؟ خلي راه انت شوف شحال ديال البشر، راه التليفون bloqué. في اللي عيط طلعناه مرة صافي. السلام عليكم. السلام عليكم السلام جومان. اهلا خويا، تفضل. الله يحفظك، الله يبارك فيك اخويا ياسين كازابلانكا. تفضل خويا ياسين. oui كتسمعني؟ كنسمعوك خويا، كنسمعوك. خويا الله يجزيك بخير، غير واحد النقطة نقولها لك، راه فين ما كيجبدوا شي فين كيجبدوا هادشي، مثلا ديك القضية ديال لا راه كي راه يهودي راه ما عرفت مسيحي راه في الكنيسة، راه هاد التخليطات اللي كيجبدوا راه فين ما كيجبدوهم انا شخصيا كنزيد نتيقن ان عندهم العجينة في كرشهم. يعني واحد كدوي معاه في جهة هو كيصدق الجهة، يعني خونا راه عنده شي حاجة، فهمتيني، كيحاول يشتتك كما كتقول انت. انا لا ما غيشتتنيش. نعم انا ما غيشتتنيش، انا معاه، انا اللي غادي نشتو، ما نجاوبوش، انا نشتت والديدي. كون على يقين ثقتنا كاملة فيك، راه واخا كيبقى يجبد دوك المسائل اللي هما في جهة، راه حنا راه مكونسونطرين على le sujet principal. كاينه. الله يحفظك خويا، الله يحفظك. ما يحيدهاش ليه الطبيب. الله يحفظك خويا. والاخوان كنقول لهم يبارطاجيو ويلايكيو، وكنشكروك بزاف اخويا على حيت انت اللي خديتي l'initiative، راه حنا 40 مليون مغربي، انت اللي خديتي l'initiative كتدافع على الجالية المغربية وعلى المغرب داخل وخارج ارض الوطن، فهمتيني. الله يجازيك بخير، merci beaucoup اخويا، رد البال راسك. الله يحفظك، الله يحفظك، مرحبا مرحبا اخويا. السلام عليكم. السلام اخويا. انا اخويا تفضل. السلام عليكم. الله يحفظك، تفضل. كلشي مزيان؟ الله يحفظك. اخويا عبد الصمد، بغيت نقول لك هاد السيد راه كان طاغي، كنت كنشوف هذوك les lives ديالو ايامات الاولى، والله العظيم الا سبحان الله العظيم كنت كنقول شوف كيفاش كان كيتعامل مع هذوك الدراوش وداك الشو، سبحان الله العظيم شوف فين وصل بوحدو باش تعرف الحق والباطل راه باينين، فهمتي؟ اللي عنده الحق راه عنده الحق، واللي سميتو راه اللي طاغي راه وسبحان الله العظيم من هنا لقدام ان شاء الله غادي تفرش كثار.